ديجا تو قاعدين يتفرجوا علينا. وهبي اعمامه وهيب وهبي ولا وهيب وانت كلك كي مواهب تبارك الله عليك لهنا من الصباح وانتم بالمواهب نتاعكم فجرتوها. وهيب عمامو اللي هو مؤسس ورئيس سابق للغرفه الفتيه الاقتصاديه بالساحلين. صباح النور وصباح الفل وديزولي عاده وهيب. لا صباح النور اخت يسرى، مشكوره على الدعوه. مرحبا. وكذلك مرحبا بجميع المستمعين الكرام في رباط مك. دونك احنا باش نحكيو اكثر ديتاي اليوم. هقطعكم معناها باش تحكيو خاطر برشا عباد يحبوا يفهموا شنو هو الجي سي اي. يراو ثلاثه كلمات ثلاثه حروف يا ربي جي سي اي ومش عارفين شنو هو جي سي اي. واحنا شفناكم ناشطين تبارك الله ما شاء الله. والحاجه معناها اللي الناس تتلوج عليها جي سي اي شكون ينجم يدخل فيها، شكون هذوما الكل باش نعرفوا الاجوبه نتاعهم. اكيد باش نمشيو ونبداو مع مروه الرئيس اللي هي رئيسه الغرفه باش تعطينا تعريف الجي سي اي. شنو هو جي سي اي واحكي لنا شنو هو جي سي اي. فسروا لنا بتوا، فسروا لنا شنو هو جي سي اي. جي سي سا جي جو سي شامبر والاي انترناسيونال جون شامبر انترناسيونال. فوالا بالعربي الغرفه الفتيه الاقتصاديه العالميه. مروه الرئيس رئيس غرفة الساحلين سنة 2017. دخلت غرفة الساحلين سنة 2013 وقتها كان شادها الرئيس السابق وهيب عمامو. الغرفة الفتية هي منظمة عالمية مقرها بالولايات المتحدة الأمريكية. فوالا. تأسست سنة 1944 عندها تاريخ ما شاء الله. متواجدة ب 123 دولة في كافة أنحاء العالم. فوالا. اعضائها شروط الانخراط في الغرفه. فوالا اي شروط الانخراط صحيح نلوجوا عليها احنا. شكون ينجم يولي ممبر في الجي سي اي؟ لازم العمر يكون بين 18 و 40 عام. لازم يقع تبنيه من طرف عضو يعني يكون باريني من عضو في الغرفه. لازم يكون يدفع معلوم الانخراط السنوي في الغرفه. لازم يكون عنده تفكير سليم وسيره حسنه. اكيد. واكيد باش يكون مادام باريني من عضو من الغرفه اكيد باش تكون موجوده الحاجه هذه. بالنسبه احكي لنا باغزر مروه باش العباد تفهم وتزيد تعرف. معناها جي سي اي راهي موجوده في كل معناها فما في كل بلاصه فما جي سي اي. دونك فما غرفه. احنا جبناكم انتم هنا الساحلين بما انه شفناكم بالرسمي ابدعتوا في التنظيم نتاع المهرجان الساحلين اللي هو عنده 13 سنه معناها ما تنظمش مهرجان وحاجه معناها بالضخامه هذه وايفينمون كبير على الاخر ديجا. وشفنا معناها نجاح تبارك الله عليكم يعطيكم الصحه في الحكايه هذه. احنا ماذا بينا نعرفوا كيفاش معناها بالحق خاطر حاجه لازم برشا شجاعه اول حاجه خاطر 13 سنه معناها في برشا ريسك باش تشوفوا القبال نتاع العباد. احكي لنا شويه على الايفينمونات. جست حاجه الغرفه الفتيه التونسيه تاسست سنه 1961 العالميه سنه 1944. معناها شوف مش بعيده برشا. والغرفه الفتيه التونسيه اليوم فيها اكثر من 100 غرفه محليه. حاجه باهيه. تحتل المكانه الاولى في افريقيا والشرق الاوسط والثامنه في العالم. بارك الله. هذاك بالنسبه للمهرجان. اكيد بالنسبه للمهرجان سي حسين بالعيد رئيس سابق في اللجنه نتاع تنظيم المهرجان. عندنا حسين بالعيد عضو في الغرفه خلصناه تبارك الله عليه مدير التجاره نتاع المهرجان على التجربه نتاعو. دونك باش نمشيو لسي وهيب عمامو باش تحكي لنا ساعه على تجربتك في جي سي اي كيفاش كنت رئيسه. تبارك الله اني فرحانه على خاطر زوز اجيال معناها لهنا الرئيس السابق والحالي. دونك احكي لنا على تجربتك في جي سي اي والعباد كيفاش تشجعهم باش يعملوا الانخراطات. الحقيقة من أحسن التجارب اللي خضتها في حياتي هي دخولي للغرفة الفتية الاقتصادية بالساحلين. فوالا. يعني سنة 2010 تأسست في الساحلين بمجهود شبابي. تحية معناتها لمحمد شبيل بن جبرة المؤسس والرئيس السابق اللي هو كان صاحب الفكرة هذه. وبعد تالي عام سنة 2010 كانت عدد المنخرطين 75 وقمنا بعديد الأنشطة وتحصلنا على أحسن برنامج تنمية وأحسن معناتها نائب رئيس سابق. يعني تحصلت الغرفة على عديد الجوائز ونص تميح سنة 2010 وتحية للرئيس فؤاد الصحراوي اللي هو سنة 2010. وبعد تالي الغرفة الفتية عودت تقدمت سنة 2011 رخت شوية. 2000 زكريا عمام وقتها رئيس. 2012 كيف 2013 رجع الاشعاع نتاعها في شديتها اني. شكروها والله شكرتيني شكر
روحه. اما بصراحه الحاجه اللي باهيه ومعناها بالحق سبونتانيمون معناها هو ديجا قالها ديما الواحد ماذا بيه يعترف كي ينجح راهو يبدا فرحان عامل بون كيف كي واحد ينجح. هذاك علاش اللي جبتكم انتم فرحانين وعاملين بون كيف يا ربي. ومازلتوا كي خرجتوا من نجاح يتسمى نجاح بالرسمي ابهرتوا الساحلين ومعتمر وسيدي عامر ومستير الكل وتونس كامله. اكيد شفت التظاهر اللي مهرجان الساحلين اللي معناها انت ممكن كي تحكي لنا اكثر شويه على التنظيم بما انك كنت في اللجنه. بالطبيعه المهرجان الحقيقه كانت العمليه في ظرف جديد هو 15 يوم. تلمينا في مقر انقاذ البيئه نتاع سينا بيلهاني وكانت بتفدليكا وقلنا كيفاش قادمين على مهرجان. ولكن الحقيقه اغلب اللي تلاقينا هم رؤساء جمعيات وقلنا لا نعملوا المهرجان وبدينا بزيرو مليون. والحقيقه بتكاتف الجهود وتكاتف في السلطه. والحقيقه هنا شكر خاص للسيد عبد الرزاق خضير معتمد الساحلي اللي نعتبره مش معتمد تحيه معناتها كبيره اللي هو رئيس جمعيه معناتها عباره واحد منا. احنا نحبوا نشوفوا الحاجات هذوما. لا هذه معناتها حقيقه معناتها ودعمنا اكثر وقال لا ويتعمل المهرجان وشد صحيح باش يتعمل المهرجان. والحمد لله تعمل المهرجان ونجح المهرجان. وتحيه كذلك لرئيس المهرجان اللي هو عام فرحات اللي هو رئيس سابق ورئيس المشهد الرياضي بالساحلين. فوالا دونك ما نجموش نتعداو كيكا مرور الكرام على مهرجان الساحلين. وسي حسين بلعيد اللي هو مدير التظاهره اللي تابع الغرفه الفتيه الاقتصاديه بالساحلين. احكي لنا سي حسين بلعيد كيفاش جاتك الحكايه. راهو مسؤوليه كبيره. مسؤوليه كبيره بالحق. نحن جي سي اي كنا مساندين مهرجان الساحلين في دورته 18. نحب من المنبر هذايا ومن منبر من ميكرو رباط ماج نحب نشكر كل من ساهم من قريب ومن بعيد في انجاح هذا العرس الثقافي. وشكون معناها اللي عاوننا ماديا ومعنويا حتى الكلمه الباهيه. يعطيكم الصحه وتبارك الله عليكم جي سي اي. واني قعدت حريص معناها على الاعضاء اللجنه اللي معنا في التنظيم على البول. نحب الناس كل كان نبداو بجي سي اي باش نعملوا يعطيك الصحه باش نعملوا امباكت قويه ونزيدوا نعرفوا العباد بجي سي اي يعطيك الصحه. ونحب نشكر زاده كل من شارك في هذا المهرجان ونعطيه من وقته من غير حتى مقابل. وعلى راسهم طبعا كامل اعضاء الغرفه الفتيه الاقتصاديه بالساحلين اللي كنا بالحق يد واحده راي واحد. كنا في جميع الحفلات باللي بول كما قلت لك. شفتكم شفناكم بليتو شفتك اني وشفناكم الناس الكل وانتم تابعوا فيكم الناس الكل على السوشيال ميديا. فوالا وانتم ديما ناشطين تبارك الله عليكم. يعطيك الصحه. باش نعمل امباكت قويه بطبيعه الحال ونعرفوا جي سي اي الساحلين ونزيدوا نعرفوا بجمعيتنا. وباللي يحب يدخل معنا ديجا برشا عباد حبوا يقدموا دوموند باش يدخلوا معنا للغرفه. حاجه باهيه مزيد من التشجيع. باهي برشا. ونحب بالله نشكر الناس كل كايا واعضاء اللي كانوا معنا واقفين. كانوا بنات ولاد مانيش ولاد برك. حق يعطيهم الصحه البنات اللي كانوا معنا. كان يسروا الاخر السهري يكملوا معنا كل حفله يكملوا للاخر معناها بارك الله فيهم. مشكورين ومشكورين اهاليهم بطبيعه الحال يعطيو فينا الثقه وخليوا البنات معنا حتى اخر الليل. ونحب نعاود نقدم تحيه لكامل إدارة مهرجان الساحلين. وماذا بينا الفرصة هذه باش تكونوا منبر معناها في التنظيم. ونشكر كامل الهيئة المديرة نتاع المهرجان. بالحق ماذا بينا الناس كل كاية توا لبرا يقولوا لي حسين بربي ما عادش قصونا على المهرجان. بالحق شفنا عملنا جو فرهدنا وماذا بينا احنا ما نحبوش الصيف يتعدى راقد. هو الصيف صحيح نحبوه نتاع الجو نحبوا مهرجانات وفيستيفال وان شاء الله ما عادش تقطع المهرجان. ان شاء الله احنا الحاجه اللي باهيه واللي اني شجعتني اكثر اني حبيتكم تجيو قبل ما يبدا المهرجان وبعد ما يبدا المهرجان بما انه انتم تجربتكم الاولى. اما ما يسالش هكا حبيت نجيبكم كي وانتم فرحانين ماكمش ستريسي صحيح خارجين من النجاح تبارك الله عليكم. والحاجه الباهيه واللي معناها تلفت الانتباه اللي مهرجان الساحلين بالرغم اللي هو عنده 13 سنه معناها ما قام معناها ما قاموش بالتنظيم نتاعو. شفنا حضور الكادروات ووزراء معناها حاجه بالحق ما توقعها حتى حد ديجا. حضروا معنا وزير وحضروا معنا كتاب دوله واطارات كبار في الدوله معناها. ومشكور معتمد الساحلين نعاود نقدم له شكر خاص اللي هو والبلديه نتاع الساحلين وكل من ساهم واهالي الساحلين اللي جاوا وحضروا وعملوا موكيف. الناس كل فرحان الناس كل تشكر فينا. اللي يخرج من الباب يعطيكم الصحه جي سي